اي على سلامتكم الناس الكل. اليوم رجعت لكم، رجعت بحاجة جديده. اليوم باش نعملوا الهروس تاع الجنوب، نقولوا هروس قابس، نقولوا هروس قبلي، بنين برشا ويقعد لنا حتى عام. قبل عملت لكم الهروس التقليدي نتاعنا، تو نحط لكم الرابط نتاعو بالفوق. بنين برشا زاده، يشد يقعد حتى عام، بنين معناها نجمو نستعملوه في كل حاجه. هذه حاجة اخرى، هذه تخدم بالبصل. ناخذ البصل الاحمر، ناخذوه ديما في شهر اوت. تلقى ثم البصل الاحمر اللي نقولوا احنا البالغ الباهي. خذيت البصل قصيته طروف طروف هكا اخشاء جويد، قد ما تقصوا جويد قد ما يقعد اقل وقت. نفهمكم علاش قصيته جويد جويد. خذيت كيلو ونص بصل، الكيلو ونص بصل تعملوا له كيلو ونص فلفل احمر. اما الفلفل الاحمر مش نعملوه تو، باش نعملوه من بعد. تو نقول لكم كيفاش يتعمل. به توا باش ناخذ الحاجة اللي باش نحط فيها الهروس، ناخذ حاجة اما بلاستيك غذائي ولا بالله، حاجة من الاثنين. ونبداو نحطو صفة بصل، نحطوا صفة ملح. الملح ما تخافوش منه، راهو من بعد كله باش يتنحى. تو تشوفوا كيفاش نعمله لكم. نعملوا صفة، تنجموا تعملوه بالبصل الابيض راهو، اما هو الاصلي البصل الاحمر. تابعوني étape par étape. توا هاك الملح هيك باش يخلي البصل يسيب الماء نتاعو. بنين برشا برشا يفوح هذا. déjà البصل من توا بدا يهبط في الماء نتاعو. تحطوا شوية كركم. الكركم ماذا بكم تاخذوا العوده وترحيوها، هذاك هو الاصلي راهو، هذاك هو ال pur. تو باش نخدموا هكا الكل مع بعضه. déjà شوفوا كيفاش، علاش خاطر نقصوه جويد داني. كي نقصوه جويد في جمعه يحضر، كي نقصوه غليظ يقعد لنا حتى جمعتين باش يسيب الماء نتاعو. به هكا. هاو تو déjà بدا يخرج في الماء نتاعو. تو هذايا باش نغطيه. نرجع له بعد جمعة. توا بعد جمعة رجعت لكم بعد جمعة، شوفوا كيفاش ولا. حطوش في الكسكاس باش يهبط الماء والملح نتاعو. بسم الله بسم الله. voilà، خلوه يستقطر شوية. هاكا بدا يستقطر. خليوه يستقطر. حضرت الفلفل نتاعي كما قلت لكم، كيلو ونص بصل عليه كيلو ونص فلفل، قد البصل قد الفلفل. هاكا قاعد يهبط في الماء تاعو. فرجو الملح الكل كي يهبط. تنجموا تخليه اكثر من جمعه، راه تنجموا تخليه جمعتين، ثم شكون يخليه شهر. راه توا هذا البصل نتاعي شو قداش خرجت منه ماء، لكن كله ملح باش نحلوه. توا نبدا نحط الفلفل ونعجن. بسم الله بسم الله. اني عامله فلفل حار راهو، هيك علاش لبست double gants. بسم الله. شوفوا كيفاش يولي. توا كملت عجنته الكل، كل دخل في بعضه. طب شنو ناخذ شوية زيت، زيت مش ماهوش زيت زيتونه، باش نصب عليها شوية هكا. هكا هو، ونزيد ندخلو فيه. كان عجبتكم الوصفة نتاعي ما تبخلوش عليها بال partage وال j'aime، واللي مش عامل abonné يعمل abonné، وفعلوا الجرس باش كل مرة فين نعمل اي حاجة جديدة تجيكم. بالصحة وبالشفاء. وتوا هذا بعد ما نوفيه، بعد ما ندخل شوية الزيت فيه، نحطه في دبابس بالله يشد عام كامل.